وقفت حوفي عند باب نشيدي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما اسمك يا أختي؟ اسمي عارسة بنت آسف. وأنت ما اسمك يا أختي؟ اسمي هادية بنت بشير. مرة أخرى؟ اسمي هادية بنت بشير. من أين أنت؟ أنا من سرينغر. ومن أين أنت؟ أنا من سرينغر أيضا. أهلا وسهلا يا أختي. بارك الله. هل أنت طالبة في المعهد؟ نعم، أنا طالبة في المعهد. ما اسم المعهد؟ اسمه مدرسة القرآن والسنة. أنا طالبة فيه أيضا. في أي مستوى أنت؟ أنا طالبة جديدة. متى حضرت إلى المعهد؟ حضرت اليوم. بارك الله في علمك. إلى اللقاء والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.